النهاردة أنا وكريم رحنا المنفذ وقابلنا تيم فودافون اللي كانوا بيعبوا كراتين رمضان للأسر المحتاجة. للي مش عارف، المنفذ هي مبادرة شركة فوكس قررت تعملها علشان تجمع كل شركات القطاع الخاص تحت سقف واحد، علشان يحطوا ايديهم في ايدين بعض لمساعدة أكبر عدد من الناس. فبدل ما كل شركة تبقى شغالة لوحدها، قرروا يعملوا حاجة كبيرة مبهجة مع بعض. المكان ده لذيذ جدا، وفيه كل التجهيزات والمعونات لتعبئة 50 ألف كرتونة خلال شهر رمضان السنة دي. وبما إننا هناك، قررنا نتكلم مع أيمن عصام نائب رئيس شركة فودافون لقطاع العلاقات الخارجية والشؤون القانونية، عشان نفهم أكتر هم ليه هنا النهاردة، وندردش معاه في أعمال الخير اللي بتعملها فودافون. أنا أيمن عصام، نائب رئيس شركة فودافون لقطاع العلاقات الخارجية والشؤون القانونية. اوكي ولا ايه؟ وحلقة جديدة مع فودافون والبودكاسترز. والنبي يا جماعة سبسكرايب بقى والحاجات دي قبل ما انسى. بس بحب قوي الدخلة بيتعصب عليا لما بنسى والنبي يا جدعان والنبي. طيب احنا النهارده يا جماعه جايبين فودافون، وهتسالونا ليه جايبين فودافون. احنا النهارده جايبين فودافون في خيمه زي ما انتم شايفين، والخيمه دي كلها خير. التيم بتاع فودافون كله جاي عمال بيعبي كراتين عشان المحتاجين في رمضان، عشان الاكل والزيت والسكر والرز وكل الكلام ده. بس احنا جايبينهم غصب عنهم. لا والله ده مقدمين ومشتركين وبناخد شوية، مش كل اللي قدموا عرفنا نجيبهم عشان العدد. احنا بقى جايين النهارده في هذا المكعب الزجاجي في نص التعبئه والحاجات اللي بتحصل بتاع التيم لسبب واحد بس، ان احنا اللي واصل لنا، وده اللي جايين نثبته في الحلقه بتاعتنا النهارده وانتوا هتساعدونا، ان احنا اللي واصل لنا انه فودافون بيعملوا حاجات خيريه وحاجات بتساعد الناس وبتساعد الشعب وبتساعد الدوله اكتر من ما احنا كنا متخيلين. يعني احنا بالنسبه لنا اي شركه بنبقى عارفين ان هي كبيره قوي وبتاع ده، بتشتغل وبتعمل فلوس وبيبقى ملايين وبلايين، وبنبقى كلنا عايزين نشتغل عندهم ونقدم السيفيهات او بنعرف ان هم رايحين بيتبرعوا بحاجه، نازلين مع حاجه مؤسسه خيريه كبيره بيعملوا فيها حاجه. بس فودافون اكتشفنا ان هي عندها مؤسسه خيريه كامله مكمله، وعندها حاجات تانية كتير بيعملوها وممكن تفيدك وانت بتتفرج النهارده كمشاهد، مش كزبون فودافون، مش كواحد بيدفع لفودافون. انت ممكن تستفاد من الحلقه دي في حاجات تنفعك انت واهلك، وده اللي هنعرفه مع مسيو ايمن. عايزك تقولي سريعا احنا هنتكلم على ايه، او ايه الحاجات اللي الناس ممكن تستنى ان هي تسمعها في الحلقه دي. لسته اديني كده، ايه 1 2 3، وبعدين نخش في العمق بتاعهم. طيب لستة سريعة جدا. عندنا ويب سايت وتطبيق اسمه تعليمي بتاع تعليم رقمي. حلو. عندنا مبادرة اسمها مدارس الشبكة الفورية. مدارس الشبكة الفورية Instant Network Schools، دي بتاعة اللاجئين بالمدارس اللي فيها اللاجئين. تمام. عندنا قرى حياة كريمة، بنعمل معاهم تجديد للمدارس اللاب بتاع يعني المعمل بتاع الانترنت وتجيب الكمبيوترز ونوصلهم على الانترنت. حلو. تمام. عندنا حاجات بقى على مدار التاريخ عملناها لسه مكمله، فبنحافظ عليها، زي ان احنا عملنا 100 مدرسه مثلا في محافظات مختلفه، جددناها بالكامل وحطينا عملنا المعمل بتاع الانترنت تمام. فدي كده يعني تقدر تقول من على الوش كده، دي الليسته الرئيسيه ممكن نقعد ندردش فيهم. 4. مش كان في حاجه في السيدات؟ انا احب السيدات بقى حاجات ليها علاقه جنب السيدات. السيدات حاجه ليها علاقه، في حاجات لسه بتتعمل، وفي حاجات ليها علاقه بالشركه بقى اكتر من المؤسسه. انا هشرح بقى الحته بتاعت هو ايه الفرق ما بين بس في حاجه للسيدات عشان اللي بيتفرجوا علينا لو سيدات انت كده هنزعلهم. السيدات هيتبسطوا جامد جدا. ماشي. والحاجات بتاعت الستارت ابس برضو دي كلها الحاجات بتاعت الستارت ابس دي تبع الشركه، مش تبع. اشرح لنا بقى والنبي الفرق. الحاجات الكويسه قوي اللي الشركه بتعملها، والحاجات الكويسه قوي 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 اللي المؤسسه بتعملها. بالظبط. نبتدي حلقتنا ونرجع لفودافون من الاول. يلا بينا. الفكر اللي بدات بيه فودافون، واللي يمكن شركات تانية كتيره قوي في الدنيا بعد كده ابتدت تتبناه، فكر ان انت تبقى purposeful، يعني شركه ليك هدف، مش تعظيم الربح، مش هو الدافع الاساسي. لان انت ممكن تروح تعظم الربح انك تحط فلوسك في البنك او تحط فلوسك في شهادات استثمار مش عارف في دول ايه بتدي عائد قد ايه. مش هو ده الدافع الرئيسي. هو الدافع الرئيسي اللي بيصحيك كل يوم من النوم ان يبقى عندك هدف بيوند الفلوس. ده كان الفكر اللي زرعته فودافون لما بدات في مصر سنه 98.
فضلنا بقى من سنه 98 بننفذ ده في اطار وجودنا اليومي في الحياه. فانا لما باجي اروح اختار مكان هفتح فيه فرع، ما بروحش. وقتها كان الموبايل لو تفتكروا حاجه نيش جدا يعني، شيك قوي وغالي قوي وبتاع وكده. ما كانش بس هو ده، كنا بنروح احنا اول ناس رحنا بدأنا نعمل حاجه اسمها اسواق شارع عبد العزيز، لو تفتكروا زمان. طبعا كان شارع عبد العزيز وما زال شارع الالكترونيات. شارع الالكترونيات قام عليه بنروح نعمل مسلسل. مهرجان. كنا بنروح نعمل مهرجان المحمول. بدأناه هناك ليه؟ علشان كان عندنا حلم انه احنا شايفين انه الاتصال ما بين الاشخاص وبعضهم ودخول الاشخاص دي على حاجه زي الانترنت اللي بدأ بقى بعد شويه، ده هيترانسفورم حياته، ده بيغير شكل حياته. الانسان اللي محتاج، يعني دي لك الاكزامبل اللي كنا بنقوله لبعض سنه 2001 و2002، انه هو انت النهارده مع التوسع العمراني التليفونات الارضي ما كانتش موجوده. فهو انت النهارده لو واحد مريض وعايز يوصل اسعاف هيعمل ايه؟ هيموت. ده كان بص بقى البيربس ده، دي فكره البيربس المبسطه، انه انا بدور على هدف بيوند يخليني اصحى الصبح من النوم. ده كان الدافع الاولاني خالص. جينا بقى سنه 2004، كانت الموضه بقى في العالم ابتدى يبقى في حاجه اسمها CSR Corporate Social Responsibility. الموضه اللي حصلت اللي هي بالعربي ايه بقى؟ اللي هي المسؤوليه المجتمعيه. ان كل للشركات. للشركات، ان كل شركه تقول انا كشركه عندي مسؤوليه مجتمعيه، ان انا من خلال منتجاتي وخدماتي اقدر اخدم بيها المجتمع. ده الثيم الرئيسي او الموضوع الرئيسي، الشكل الاساسي. كان موجود في فودافون من 2000 ومن 2001 من 2000 ل 2004 كان موجود في فودافون CSR كونسبت كان موجود. الفكره كانت انه CSR ده بيختلط بقى على الناس. هو انت بتعمل كده علشان عايز تكسب من ورايا؟ يعني انت نازل بتعمل تبرع. اولا كان ما فيهوش سستينابيلتي، ما فيهوش استدامه. ليه؟ انت بتنزل تروح تتبرع في حد مريض تروح تتبرع، تمام. طب وبقيه المرضى ايه اللي حصل؟ طب حد عايز يتعلم تدفع له مصاريف. هي مش منظومه، مفيش منظومه، انت مفيش قررت عايز تعمل حاجه، مش بتبني فكر تقدر تضمن ان ده يعيش. فخليني كده اقول لك، هي فكره المدارس دي فكره مثلا بدات من سنه 2008 كده. ابتدينا 2008 2009 ابتدينا نفكر هو احنا محو الاميه خلاص ما بقاش هو يعني ما بقاش التركيز خلاص. لا يعني خلاص ما فيش اميين كتير، ما فيش اتحط وراه مجهود كتير. اتحط وراه مجهود كبير قوي من البلد ومن مؤسسات المجتمع المدني كتير وكده. فابتدينا نفكر طيب تعالى بقى نشوف هو ايه اللي يتعمل بعد كده. لقينا انه المدرسه، ظروف المدرسه، يعني شكل المدرسه بامكانيات المدرسه مش في كل المحافظات عندهم. طبعا يمكن مؤخرا البادجت بتاعت التعليم، الموازنه بتاعت الدوله اللي محطوطه للتعليم زادت بكميه كبيره. بتتكلم لو تفتكروا كده نرجع 2008 2009 كنت بتخش المدارس بالذات النقل في المناطق النائيه، مدرسه حالتها صعبه جدا، ما تتوقعش. بيبقى فيها بقى ايه 3 4 شفتات. يعني في اللي هو الشفت بقى بتاع من 7 ل 10 11 وبعدين من 11. بجد كانت مأساة يعني. ابتدينا ندخل، حسينا بمسؤوليه تجاه ان احنا نعمل التوضيب ده. فابتدينا ندخل نجدد المدرسه بالكامل، نجدد التخته، نجدد السبوره، نجدد الحمام، نجدد الاضاءه، نتكلم مع المدرس ونحاول نعمل توعيه للمدرس. لما عملنا كده اول مره احنا بنتعلم بقى، فاول مره عملنا المدرسه وبعدين سيبنا المدرسه، رجعنا بعد 7 8 10 شهور ترجع تبص على المدرسه لقيتها زي ما سبتها، مش زي بقى، زي قبل ما سبتها، قبل ما جيت كتير. انا بكلمكم على حالات حقيقيه شفتها بعيني، انك تلاقي الطلبه ولاد صغيرين فكين الحنفيه بتاعه الحمام، فكين اللمض بتاعه الفصول، التخت طبعا متكسره تماما، الابواب الاكره بتاعت الباب الكالون متاخد، حاجات غريبه جدا. فابتدينا ندرس الحاله. طب يا جماعه هو الحاله دي انا مش عايز اعمل حاجه وبعدين اسيبها وتبوظ، وابقى اسمي خدت اللقطه وتصورت رحت بقى عارف انت زي بقى الافتتاح بتروح تاخد الصوره. طبعا مش هو ده التارجت. تحط اثاري زرع كتير على داخل المدرسه. مش ده التارجت خالص. انا بالعكس، انا التارجت بالنسبه لي كان انه انا عايز اشوف تحسن حقيقي في حياه مرتدي هذه المدرسه. وبعدين ابتدينا نفكر طب هو مرتدي المدرسه بس؟ طب ما هو الطالب لو انت عايشته حياه كويسه قوي في المدرسه وبعدين روح البيت
ما عندوش ميه في البيت، هيعمل ايه؟ طب هو لو روح البيت وامه او ابوه مش فاهمين هو ايه اللي بيحصل في المدرسه، تعمل ايه؟ طب هو لو امه او ابوه ما عندوش اكل في البيت، فتمام انت علمته وبعد شويه هيضطر يسيب المدرسه عشان ينزل يشتغل. مفهوم. فابتدينا ندخل في فكره ايكو سيستم، ابتدينا ندخل في فكره ازاي نغير منظومه على بعض، ما بغيرش بقى مدرسه وخلاص. فبدانا بقى من 2008 بتمشي ورا الطالب، اكنك بتمشي ورا كاني الطالب بقى يعني. بمشي ورا الطالب، راح البيت نعمل بمشي ورا الطالب. تعالى يا حبيبي، هو انت بابا مين وماما مين؟ اه بابا كذا، بابا بيشتغل، اه بابا بيشتغل، ماما بتشتغل، اه ماما بتشتغل. طب بيعملوا ايه؟ بيعملوا كذا. طب انتوا عندكم نور في البيت؟ اه عندنا. طب عندكم صرف صحي؟ اه عندنا. طب عندكم مش عارف ايه؟ اه عندنا. في حاجات كنا بنقدر نعمل فيها تغيير فوري، وفي حاجات كنا بنتعاون فيها مع مؤسسات اخرى. فتروح تكلم بقى مثلا ايه المؤسسات اللي مسؤوله في المكان، يعني مثلا في القليوبيه في مش عارف في قريه ايه، تروح المؤسسه الخيريه او الجمعيه الخيريه اللي في الحته دي بتساعد. فتروح تقول له طب انت ايه؟ يقول لك والله انا عايز اعمل صرف صحي بس انا محتاج فلوس قد كذا. لو احنا عندنا قدره على التبرع ده بنقدمه، لو ما عندناش قدره على التبرع بنبتدي نشوف مين اللي حوالينا يقدر يساعد، فنروح نتكلم مع مؤسسات تانية زي حالاتنا يقدروا يساعدوا وهكذا. فلقينا فرص كتيره على مدار التاريخ ان احنا نعمل تطوير في ده. حبينا بقى التعليم قوي لدرجه ان احنا رجعكم بقى ليه، فاكرين اول حلقه لما قلت لكم الليسته وتعليمي ومش تعليمي والقصه اللذيذه دي؟ فانا بقى ايه رجعنا للمرحله بتاعت طب انا عايز، احنا عملنا 100 مدرسه، احنا وقفنا الوقفه دي سنه 2018 ونسال نفسنا سؤال لطيف قوي. احنا عملنا 100 مدرسه، عملته بنيته ولا عملته لا جددته؟ جددنا 100 مدرسه محافظات مصر، لا أيوة. صح، جددنا 100 مدرسه تجديد شامل بالايكو سيستم بتاعهم، بكل ما حولهم. مشينا ورا الطالب، رحنا شفنا ازاي نقدر نساعد اهله. المدرسه بقى الحوش بتاع المدرسه لما عملناه ملعب، فانت عندك اجازه صيف وعندك اجازه نص السنه، فبقينا بنعمل دورات تدريبيه ونجيب المدرسين، مش بس الاهالي، ده انا كمان بروح للمدرسين، اجيب المدرسين بساعد المدرسين واعلمهم حاجات بقى تقنيات العالم الحديث. فبعلم المدرس انترنت، بعلم المدرس شويه حاجات ليها علاقه باداره الفصول من الناحيه الرقميه. ابتدينا نشتغل شويه على الحته دي. وفي وسط وفي الاجازات، في اجازه نص السنه او في اجازه الصيف، استغل الحوش بتاع المدرسه، اعمل عليه مسابقات واعمل عليه تدريب واعمل عليه اكتيفيشن بحاجات بقى ايه تخلي الطلاب يفضلوا لسه مرتبطين بالحاله التعليميه بلذاذه. وصلنا عند السؤال بقى بتاع 2017 2018، السؤال بتاع طب هو احنا عشان نوصل نعمل تغيير حقيقي في التعليم، نساعد الدولة المصرية في ان احنا نعمل تغيير حقيقي في التعليم في مصر، محتاج فلوس قد ايه؟ محتاج وقت قد ايه؟ لما انا قعدت 7-8 سنين عشان اعمل 100 مدرسة، واحنا دول نقطة في بحر بالنسبة لحجم مصر. فلقينا انه الحل هو الديجيتال، الرقمي، التعليم الرقمي هو ده الحل. طيب التعليم الرقمي ده انا ممكن ادخل بقى ايه على، بحكي لكم على يعني سمري ملخص لواحد من الاجتماعات اللي خدنا فيها القرار بتاع ازاي تعليمي ده طلع. انه النقاش كان كالاتي: طب يا جماعه احنا عايزين نعمل فرق في التعليم، عايزين نعمل فرق في التعليم. عايزين نعمل فرق في التعليم من ناحيه ايه؟ من ناحيه الكميه ولا من ناحيه الجوده؟ هو ده سؤال مهم. انت عايز كميات اكتر بس مش فارق الجوده، ولا عايز جوده مش فارق الكميه؟ وانت عايز ايه؟ ابتدينا ندخل في نقاش وصلنا عند نقطه. وهقول هنا بس نقطه، ان اللي بيتناقشوا دول مش بتوع الشركه، دول بتوع المؤسسه، عشان هي المؤسسه منفصله. مجلس اداره، مجلس امناء المؤسسه منفصل تماما. مش شغالين فودافون يعني؟ مش انا شغال في انت الكومن الوحيد اللي شغال لا، في ده؟ 2-3 كومن بس هم من 9. عندنا بقى ناس من عالم الاعلام ما لهمش دعوه خالص بفودافون، عندنا ناس من عالم التعليم ما لهمش دعوه بفودافون، عندنا ناس من عالم التكنولوجيا. طب قبل ما نخش في موضوع الميتنج الاجتماع ده، انا عندي سؤالين. اتفضل. فلوس المؤسسه دي كلها جايه من فودافون ولا جايه من تبرعات؟ لا، جايه من فودافون مصر ومن فودافون العالميه. بس انا لو حد عايز يتبرع ما ينفعش ليه انا مباشره؟ لا، ممكن للكوز، للحاجه اللي انا بسبورتها، الحاجه اللي انا بساعد فيها. والفلوس دي اللي قايمه عليها اللي معمول بيها المؤسسه، المشروعات بتاعت المؤسسه الخيريه، مظبوط. دي بتبقى نسبه من ارباح فودافون او عوائد، من ارباح شركه. مظبوط. بس ما بتاخدوش اي فلوس من بره؟ بناخد من مؤسسه فودافون العالميه. ما هي الفكره بقى بتاعت المؤسسه في بيتها بقى. لا، هم خلي بالك دول مصدرين للدخل مش مصدر واحد. واحد بيجي لي بالاسترليني وواحد تاني بالمصري. اوكي. فابو استرليني ده بيبقى لذيذ جدا. ليه؟ أوكي. لان انت هو بيدفع لك بالاسترليني لما بيبقى السعر بقى هنا كويس حلو، يعني تعرف تعمل بيه شويه شغل لطيف. لا، كنت عايز اوضح بس انه ده كله فعلا طالع من فودافون، فيعتبر طالع ان هي مؤسسه
منفصله ولكنها متصله بالمال يعني. بس القرارات الاستراتيجيه بتاعت مش من فودافون المؤسسة ملهاش علاقه. التوجه تحس ان الروح شبه بعض، بس الروح شبه بعض عشان هي بحكم ان الظروف كلها شبه بعض. يعني مثلا ايه، هل ممكن احنا نختلف لو حضرتك رحت عملت بكره مؤسسه انتوا مالكوش دعوه بفودافون خالص وقلت لك ان الديجيتال هو احسن حاجه عشان سكيل، هل ده جمله ممكن تقول ان اصل انت عشان بتحب فودافون فانت متاثر بيها؟ لا. هو ده الواقع. الواقع انه لما بتروح رقمي العالم مفتوح اكبر بكتير، تقدر توصل لعدد اكبر من المستفيدين عن لو انت مشيت بقى على رجلك توصل المعلومه. فهو ده يعني تقدر تقول التوجهات العامه: تعليم، التوجه العام ديجيتال رقمي، التوجه العام اكبر عدد ممكن من المستفيدين، التوجه العام حتى لو الكميه قلت مش هأثر في الكواليتي. دي التوجهات العامه. التوجه العام الاول ديجيتال، التوجه العام الثاني نرجع للميتنج بقى تعليم. اللي كان فيه نرجع digital. بقى للميتنج. نرجع للميتنج. فالميتنج ده بقى النقاشات اللي كانت فيه. طيب احنا عايزين نكبر البيز بتاع المستفيدين، وابتدينا نلاقي انه في مشكله كبيره جدا في المجتمع المصري اسمها الدروس الخصوصيه. احنا لسه في العالم المدارس. ايوه احنا كل ده في التعليم في المدارس. مشكله الدروس الخصوصيه، مشكله الدروس الخصوصيه دي تبدو ان هي مشكله الدروس الخصوصيه، واصل كواليتي التعليم مش قد كده، واصل المدرس واستغلال الطالب، والكلام بقى اللي بنقعد نسمعه في الميديا وفي التلفزيون. المشكله دي ليها ترجمه حقيقيه على الارض في نقص القدره على الاكل والشرب والايجار والحاجات المقومات الاساسيه لحياه الاسره المصريه. لان لما بتروح تعمل بقى سيرفي على الارض، وحضراتكم اكيد عندكم بقى ناس حواليكم في حياتكم، لما تروح تسالهم هو انت النهارده الدروس الخصوصيه بتاخد قد ايه من دخلك لو عندك عيال، هيقول لك الدروس الخصوصيه بتاخد 40-50% من دخلك. لا انا لسه ما دخلتش في لسه انا لسه صغيره 7 سنين دي لسه. فبجد عدد رقم 40 او 50% من دخل، من الدخل لو عندك عيل او اتنين دروس خصوصيه. دروس خصوصيه ازاي؟ طب ما تظبطش. فاللي بيحصل ايه؟ انه يا اما بتتداين تفضل عايش بقى طول الوقت في دين، يا اما بتاثر على الاكل والشرب والعلاج. بنتكلم عن خبره بنتكلم عن خبره. لا والوالد اصلا جعان فهو هتلاقيه نازل يجيب اكل. ممكن على فكره ممكن بجد ممكن يبقى بياخد فلوس الدرس ويروح يجيب اكل اللي مش هيقدر ابوه يجيبوه في البيت عشان بالظبط. ما انت مجوعه فلازم ياكل. يقول لك ايه، طب انا كان نفسي شوكولاته، ابويا عمره ما هيعرف يجيب لي شوكولاته البيت عشان لازم يجيب لي انا واخواتي، فناخد فلوس الدرس. ممكن كل ده وارد. فالفكره بقى بدات فين؟ ان طيب هي المشكله في الدروس الخصوصيه انه الماده العلميه الوقت اللي الطالب بيقعد فيه في مدرسه عشان التكدس فالطالب بيضطر يروح ياخد الدروس الخصوصيه. طب ما تيجوا يا جماعه نعمل الدروس الخصوصيه ببلاش. دي كانت بدايه الجيم بتاعه التعليمي اللي النهارده فيه 2.5 مليون طالب مصري بيعتمد عليه. بس انا عندي سؤال بقى. اتفضل. طب بالنسبه للراجل اللي كان مدرس بقى اللي كان بيدي الدروس الخصوصيه اللي رزقه راح ده، هو امال مين اللي بيدي دروس خصوصيه؟ الراجل مدرس بقى. هم هيجيبوا المدرس يدي رزقه اللي راح ده في جزء منه لو هو يعني انا مش عايز ادخل بس في منظور ديني فلسفي، بس هو لو افترضنا ان هو بيعمل عمل شرعي تمام زي الفل وكل حاجه، هيروح يدرس بقى في سنترز اللي هي المرخصه او تبع المدرسه لان المدارس جت يعني في بعض من وزراء التعليم على مدار الفتره اللي فاتت عمل فكره انه تبقى المدرسه فيها الدروس الخصوصيه بتاعتها في الوقت بعد المدرسه، اسمها فصول تقويه. فصول التقويه مظبوط. طب ودي ما بيبقاش مدفوع لها فلوس؟ بيدفع لها بس فلوس رخيصه قوي بقى، رمزيه. ليه؟ لان المدرس كده بياخد كانها ساعات عمل اضافيه، ما بيروحش بقى يعمل ده. وده في اطار المنظومه الرسميه المقبوله في الحكومه. كمان بقى احنا لما رحنا جبنا، ما احنا المحتوى التعليمي اللي بنقدمه على الابلكيشن اللي اسمه تعليمي ده بنجيبه منين؟ بنسجل فيديوهات مع المدرسين دول واديله اجر. تمام. اجر بقى بس في اطار رسمي، في اطار بقى ان هو انت بتدفعش حد، انت كله اونلاين. انا اونلاين 100%. انا بروح. طب والاقاليم والحاجات دي اللي ما عندهمش هو الاقاليم والحاجات دي، عشان كده انا بروح اجيب المدرس اخده الاستوديو مع احد مقدمي الكونتنت الكبار قوي بتوع التعليم. يعني يعني احنا بنشتغل مثلا التعليم الابتدائي والاعدادي والثانوي الاساسي، بنشتغل مع الاضواء
الاضواء ده الكتاب الاساسي أيوة. اللي احنا كنا كلنا طول عمرنا بنتعلم منه يا جماعه، انتوا فاكرين اكيد يعني طبعا حضرتوا موضوع الاضواء سلاح التلميذ وسلاح التلميذ والاضواء. فهو احنا بقى رحنا اشتغلنا مع الاضواء، عملنا ايه في بقى استوديو، تروح تجيب المدرس بتاع المنصوره وبتاع طنطا وبتاع اليوب وبتاع دقهليه، تروح تجيب بقى المدرس ده في الاستوديو يصور الدرس. المدرس بقى اللي انت بتروح تجيبه ده اللي هو كويس هيصور معاك في الاستوديو، وتعمل بقى بروبر مونتاج واديتنج وبتاع، تظبط الدنيا جدا، وبيتحط على بلاتفورم على ويب سايت اسمه تعليمي. والويب سايت ده مش محتاج حضرتك تبقى زبون فودافون، تاني بكرر مش محتاج تبقى زبون فودافون. هو ما فيش اي حاجه محتاج تبقى زبون فودافون يعني حضرتك فعل الخير احنا بنفعل الخير لكل الناس. اي حد عايز يروح يدخل على تعليمي يقدر يروح يدخل على تعليمي، مش فارق معايا هو داخل من موبايل بتاع ايه ولا من فين ولا من ويب سايت ولا من السايبر، ولا مش فارق. وانت مغطي له كل سنين الدراسه، كل سنين الدراسه من اولى ابتدائي لحد ثانويه عامه، كل المواد بجد والله، بفيديوهات وباسئله وبامتحانات تجريبيه ومش عارف ايه، كل بقى فانت كده افدت الراجل المدرس ان هو خد فلوس زياده عن طريق ان هو بقى عمل الكونتنت، ساعدت المدرس طبعا مش زي فلوس بس احسن من ما كانش فيه خالص، بس بيدفع عنها ضرايب ويمين ولطيفه وحلوه، وهو بتصيط كمان لانه متصور طبعا كمان فهيجي له شغل تاني كمان ويروح مدارس اكتر بالظبط، وفي نفس الوقت انتشر لناس اكتر بكتير. وانا قدرت اوصل لحتت في نجوع واقاليم وحواري وقرى مصر كان مستحيل هعرف اوصل لها لو انا بعمل الشغل كله ان انا بنزل على الارض واحاول واعمل. مستحيل طبعا. التعليم بالدروس الخصوصيه دي ممكن يتعمل فيها 6-7 حلقات. انا بجد وانت بتتكلم طلع لي 140 سؤال في دماغي هموت واخش فيهم. بس في حاجات لو دخلت فيها احنا مش هنطلع من الكيوب الزجاجي ده النهارده. بس خلينا في الخير. طيب ففي الخير، فدي كانت تعليمي، ده كان المبادره الكبيره اللطيفه قوي اللي احنا واقفين وراها الفتره اللي فاتت، ومعاها بقى المبادره الثانيه اللي احكي لكم برضو عليها مرتبطه بالتعليم شويه، اسمها مدارس الشبكه الفوريه. طيب ايه مدارس الشبكه الفوريه؟ انا النهارده زي ما انتم عارفين مصر من الدول اللي ما عندهاش مخيمات للاجئين، ما فيش فكره مخيم. انا رحت في الاردن وفي لبنان في لبنان في الاردن كلها مخيمات قائمه على فكره، لكن هنا ما فيش. مصر ما عندناش مخيمات. احنا هنا بنستقبل اللاجئين كأن هم اخواتنا وقرايبنا وجيراننا وحبايبنا واصحابنا. بس عايزين نوضح حاجه بس للناس، عشان انا كنت فاكر من جهلي للاسف زمان الموضوع ده، ان مش معنى ان احنا بنقول مخيمات يبقى انتوا هتروحوا تلاقوا خيم. هو انت ممكن تروح منطقه تلاقي فيه عمارات وبتاع، بس أيوة. ده اسمه مخيم كذا. بس هو فكره ان هو مخيم معناه ايه؟ ان هو بدا التسميه جت منين؟ ان هو بدا بشكل خيم لانه بيتعمل في وقت قصير جدا، لانه ده بيبقى نتيجه لحرب او لكوارث طبيعيه وبعدين يبتدي يتبني بقى. بعد شويه المخيمات اللي بتستمر في الزمن، الدوله المستضيفه للاجئين بدات بتبني ليه؟ يعني خليني برضه اقول لك الفكره عشان ذاكرت الحته دي شويه. بتبني ليه؟ بتبني عشان تعرف تسكن عدد اكبر على مساحه ارض اصغر طبعا، وبتبني علشان تقدر تعمل ميه وصرف صحي عشان ما تعملش كوارث بيئيه في ارضها طبعا. فبدات فكره ان احنا نحول المخيم من خيمه الى مبنى، والمبنى ده بيبتدي نطلع بقى 3-4 ادوار، فنقدر نعيش الناس في بدل ما نضطر على الخيم كلها على الارض، فانا بضطر اديلهم مساحه ارض كبيره، وفي الاخر حياه كريمه اكتر. يعني انت بقى حياه يعني كويسه ليهم انه قاعد وفي الاخر انا بقدر اكنترول الفيو ده. برضو لو انت دوله في الاخر ما انت عندك امنك القومي مهم برضو بنفس المقدار. انت عايز تبقى كريم مع المحتاج، بس في نفس الوقت امنك القومي مهم، فعايز تضمن انه الدنيا تبقى مظبوطه. دي الفكره بتاعه المخيم. فودافون عملت ايه بقى بما ان فودافون بقى مصر بما ان مفيش مخيمات؟ الطلبه بتوع اللاجئين دول بيروحوا فين؟ بيدخلوا المدارس بتاعتنا. طب انا عايز اوصل لتعليم رقمي مش بس للمدارس بتاعتي في مصر، ده انا عايز اوصل تعليم رقمي للمدارس اللي فيها اللاجئين. طب هل المدارس اللي فيها اللاجئين دي المدارس لوحدها؟ لا، دي هي مدارس مع الطلبه المصريين العاديين. فبقينا نروح المدارس اللي فيها لاجئين مسجلين لدى المدارس، نعمل لهم فصل رقمي. الفصل الرقمي ده بقى حكايته لذيذه جدا. ده عباره عن حاجه اسمها سكول ان بوكس، مدرسه في كرتون، مدرسه في علبه. دي عباره عن شنطه جواها بروجيكتور، جواها 24 او 12 حسب الحجم، 12 تابلت وريموت كليكر وريموت كنترول للبروجيكتور والكلام. دي حضرتك بتروح بيها الفصل، بعد 10 دقايق الفصل تحول الى فصل رقمي.
10 دقائق الفصل تحول الى فصل رقمي. يعني ايه فصل رقمي؟ يعني الماده العلميه من الايباد بتاع المدرس، من التابلت بتاع المدرس على البروجيكتور، الطالب شايف وبيطلع له الاسئله على التابلت اللي في ايده. الطالب بيستلم تابلت في ايده وهو قاعد في 3 دقائق بيستلم التابلت في ايده مشحون. المدرس بيشرح الحاجه، بيوري حاجه على السبوره، بيدوس على الزرار، السؤال بيطلع للطالب على التابلت بتاعه، يختار نعم او لا او احمر او اصفر او 1 او 6 او 15 واتيفر السؤال. الرانكينج بتاع الاجابات سوفت وير بقى وهاردوير، قصه كبيره قوي لذيذه جدا. بس انا معلش، هو آه. كنت لسه هسأل نفسه ايه علاقه ده بالمخيمات واللاجئين واللاجئين. بالذات يعني؟ طيب هو ملوش علاقه بالمخيمات واللاجئين، بس هو عشان دي المشروع بس ده كانت داخله أنا- عشان بس يلفت احنا ايه انتباهنا رايك؟ فنركز معاه. الدخله يقوم عجبتك قايل لنا صح؟ حاجه تانية خالص. انت عايز تبيع لي شنطة الايباد فيها يعني؟ تابلت. لا لا، هي احكي لك، هي الدخله بتاعت اللاجئين دي جت منين؟ عشان هو اسمه كده الاي ان اس، الانستنت نتورك سكول. المبدا ده أوكي. اتبنى بالتعاون ما بين فودافون في العالم، فودافون جروب، و اليو ان اتش سي ار، المفوضيه الساميه للامم المتحده لشؤون اللاجئين، المفوضيه الساميه لشؤون اللاجئين بتاعه الامم المتحده، تعاونوا مع بعض وعملوا ده في مخيمات اللاجئين في البلاد اللي فيها مخيمات. حوار التابلتس انك تقدر تعمل فصل في 3 دقايق في لا. الخيمه بتاعت المخيمات. ماشي فاهم فهي كده. كده؟ ابتدت كده، بدأت بدايه كده. القصه طيب كده. لما جم مصر عايزين بقى يكبروا ده في مصر. طب يكبروا ده في مصر، طب ما انت ما عندكش مخيمات، هتعمل ايه؟ فروحنا قالوا طب احنا عايزين الطالب اللاجئ يتعلم تعليم رقمي. طب انا مصر ما عندهاش تعليم رقمي للطالب العادي، اعمل له انا بالظبط. في الطالب اللاجئ ما هي يعني. مش فارقه بقى يا جماعه، فرحنا هو مع بيتعلم زيه زي اخواته. فودافون أنا مع فودافون مع الامم المتحده، المفوضيه الساميه لشؤون اللاجئين، تعاوننا مع بعض، عملنا نفس المبدا. السكول ان بوكس ده او الفصل الصغير قوي اللي في علبه، بجهز الفصل في 3 دقائق. فبقيت بعمل ايه؟ بقيت اروح المدارس اللي فيها اللاجئين، اللي فيها عدد. أنا انا مش معاك موافق. جدا. انا مش موافق. لا انا جاي انا لك. اعترض. انا جاي انا معاك جدا، بس هم اللاجئين ما بقاش ليهم دور لا ليهم يعني دور. عارف دورهم بقى ايه؟ اعرف المدارس ولا يعني دورهم بقى ان هم بوجودهم في المدرسه دي تسببوا في ان الطالب المصري لا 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 اتعلم لا، رقم. انت كده لا، أنا مش موافق. جبتني من انا اعترض. بص انا عجبني اخش. تمام. عجباني قوي الايبادز وعجبني قوي. انا عايز اشوف بس اسمعني بس انت عجبني الايبادز وعجبني كل ده، والفكره طلعت من هنا، فممكن نسميها ان هي ايه، في قصه جت من اللاجئين بس. هم بما ان هم اللي بيرعوا البرنامج ده مع فودافون وبيمولوا جزء منه، فهو هدفهم انهم يراعوا شؤون اللاجئين صح. تمام. فهو جه قال لك فلوس مين بقى؟ فودافون. جزء منها، جزء الاكبر فلوسهم. انا بقدم خلاص يبقى اعمل اللي هم التكنولوجيا. عايزينه. طب انا التكنولوجيا بقدم التكنولوجيا، احنا ما نخش. بقدم الانترنت المجاني تمام. علشان التواصل ده يحصل، وبقدم البوكس ده تكلفته بتمثل يعني تقدر تقول مثلا 35% من ثمن المشروع، من ثمن يعني من كل مبادره، من كل فصل. فانا بقدم دول مجانا. تمام هما بقى بيعملوا حاجات تانية كتير. ماشي. حقهم. لا ايه لا تمام. نجيب بقى هو حد بيجي يقول لك إيه؟ ممكن نجيب ساميه نفسها ما نقعد معاها. نزود بقى هو بقى نزود. بيجي يقول لك ايه؟ بيجي يقول لك طيب انا عايز اخدم اللاجئين، فتعالى هات البوكس بتاعك نعمله في الفصول. الميزه بقى هنا ايه؟ ان الطلاب كلهم بيستفيدوا، مش بس الطالب. يعني انت وانت اللي قاعدين في الفصل دول ما بيخشش المدرس ولا المدرسه. ما هو ده اللي انا كنت نفسي اساله. هات لي بقى هي دي. هات لي الولد كده انت رجعتني تاني بقى كده هنا، وهم دول بس اللي هيروحوا يتعلموا رقمي. الباقي يتعلم الكشكول. اجيلك انا كده بقى. بس فانت لا مش لسه. مثلا واحد ماسك الايباد وعامل كده جنب الواد التاني لا، بقى. لا كلهم. عادي، لا كله بس هي يا مان. ما هو بس- لحظه، الفصل ده فيه ابو سلطان ده من سوريا. الفصل اللي جنبه ما فيهوش لاجئين. لا ما انا هشرح لك بقى. بص تصدق انت ما فكرتش أنا في الفصل اللي جنبه ما فكرتش ياخدش أنا في- ايبادات. احكي لك فيجي بقى الواد بتحصل طالع إزاي. يخش الحمام يعدي، كان نفسي يلاقي أخش بالإزاز الفصل ده. العيال ماسكين ايبادات وهو يا عيني. ليه يا ماما دخلتني لا الفصل؟ هو الفصل بقى بيتعمل ازاي؟ هقول لك بقى عشان ده قصه لذيذه جدا. انت بتسيت اب فصل واحد، المدرسه بتلف عليه، المدرسه كلها. يعني انت ايه؟ انت بتروح تاخد فصل، تاخد فيزيكال فصل، فصل تفرش فيه الفرشه. يوم الاربع بيجي المدرسه عندهم الحصه الاولى
فصل تالتة ألف بيجي تالتة أول ويروتيشن بقى بيدخل يلف. الفصل ده ياخد الحصة في الفصل ده، يخرجوا تالتة تاني يجي في نفس الفصل ده. ماشي، يعني هي تمام. بتقوم عليها المدرسه بتقوم عليها المدرسة جميعا، كله، ماليش دعوه بقى مصريين، فصل فيه مفيش فصل. مصريين يعني واللاجئين. تالتة أول كلها. تالتة تالت ما فيهاش تالتة لاجئ تالت. بيخشوا برضو مظبوط. يستعملوا مظبوط. طب مظبوط. ما تقول كده يا لا جدع. بس انا لازم اشرح ليه، ماشي. عشان هي مسؤوليه يا جماعه. ماشي. هو عامة الناس متبرعين المسؤولية. بمجهود على بعض. انا بقى بنشد لفودافون إيه اللي أنا- فودافون دي صح. فودافون صايم بقى وكده أيوة، أيوة. ومتلعثم وحالتي حاله انه السيستم ده حلو جدا. اي يلا نعمله بقى. طب احنا دلوقتي بندرس مع فودافون جروب فاونديشن، مؤسسه فودافون العالميه النهارده، اللي هم اصحاب حق الملكيه الفكريه على البوكس ده، على الصندوق ده، بالتعاون مع بعض الشركاء بتوع التكنولوجيا. بندرس معاهم ازاي نقلل شويه التكلفه بتاعت البوكس، واعمله بطريقه تبقى ثابته في الفصل، بدل ما انا بضطر اروح المه كل يوم واحطه في الكرتونه واحطه في البتاع. فبحاول الاقي وسيله علشان اقدر اعمل دول بكميات اكبر بكتير. انا النهارده عندي 48 مدرسه شغالين بالنموذج ده، 22 هيدخلوا في خلال سنه 24، وانا عايز فدول 70. انا 70 دول برضو لسه قليل قوي، انا عايز اوصل لكميات اكبر بكتير. فالنهارده قاعدين بندرس بقى ازاي، طب نصغر حجم الصندوق، طب مش لازم تابلتس، طب نعملها على الموبايل، طب نخليها موبايلات بدل طب نعمل تابلتس اصغر شويه. يعني قاعدين لسه بنذاكر في الحته دي. عايزين بقى في اخر كل فقره هنعمل اللي اتعمل والخطه. بمعنى يعني نرجع لل 100 مدرسه. انتوا جددتوا 100 مدرسه مظبوط، في فتره زمنيه من 2007 2008 لحد دلوقتي 2017 2018 2017 2018 10 سنين عملتوا 100 مدرسه. مظبوط. الخطه ان احنا هنكمل. لا المدارس دي خلاص بقى احنا وقفنا دلوقتي. اشتغلنا وقفنا دلوقتي، بنشتغل مع حياه كريمه بقى دلوقتي. دي بقى المشروع رقم 3. يعني انا حكيت لكم على تعليمي، تمام. حكيت لكم على مدارس تعليمي ده الويب سايت، اي حد يخش عليه. انا عاجبني جدا موضوع التعليمي ده. مدارس الشبكه الفوريه اللي هو INS Instant Network Schools، دي ده اللي هو الصندوق اللي هو بتاع موضوع اللاجئين. الموضوع الثالث بقى اللي هو كنا بنقول ايه دلوقتي؟ حياه كريمه. حياه كريمه. أوكي. موضوع حياه كريمه. حياه كريمه دي بقى تعاون استراتيجي جدا مع مبادره حياه كريمه، انه هم بيروحوا في اماكن كتير جدا احنا يعني اما ما نعرفهاش او قرى صغيره قوي او ظروفها صعبه قوي او كده. في حياه كريمه بقى بيحصل نوع مختلف شويه من التعاون. انا اسف، هو الزملاء ابتدوا يمشوا، حاسس ان الدنيا هديت وجميله كده والله. نتكلم بقى كده. ما نعمل بقى من الاول بقى، تعالى لي بقى احنا نريح ساعه. يلا نريح ساعه ونفطر. باي باي فودافون. فالقصه بتاعت حياه كريمه دي تعاون بطريقه مختلفه. تعاون بقى بطريقه مختلفه شويه. ليه؟ هنا بقى بيجي دور شركه فودافون، الشركه بقى مش المؤسسه، شركه فودافون، انها بتعمل خير. والاكزامبل بقى بتاع الخير هنا شكله ايه؟ انت النهارده حياه كريمه رايح قريه، القريه دي تكاد تكون يعني معدمه، ما فيش دخل خالص، الدنيا صعبه جدا. الدوله بتروح بتعمل صرف صحي وبتعمل سكن وبتعمل علاج وبتعمل التغطيه بقى بتاعه الشبكه بتاعه ان يبقى عندهم شبكه محمول اللي هي اساسيه جدا للحياه في المكان ده، بالنسبه لي مش مربح، صح؟ لان انا هروح احطها، مين اللي هيستعملها؟ هو اصلا يعني معهوش امكانيات ماديه انه يدفع. فبالتالي هنا بقى بيجي دور الشركه. انها الشركه بتروح تشارك، تقول طب انا هعمل البرج ده كجزء من مسؤوليتي المجتمعيه حتى لو ما فيش ربح وراه. طب ليه مش المؤسسه اللي بتعمله؟ ايوه بس هو اللي هيستعمله مش هيبقى فيه ربح من الاستعمال. ما انا عشان كده بقول لك الشركه مش المؤسسه. فاكر انا قلت لك المؤسسه ما اقدرش لا انا بتكلم على الشركه. الشركه مش هيبقى فيه ربح. انت رحت حطيت النخله دي صح في قريه في حته ما عندهمش كونكشن، ما عندهمش نتورك، لا ما عندهمش فلوس كمان بقى. حطيته ليه؟ حطيته عشان البني ادمين دول يقدروا يستفيدوا منه. ما يستفيدوا منه ازاي لو هم ما معاه تليفون، بس مش لازم التليفون بتاعه يبقى بيعمل داتا وبيعمل مش عارف ايه وبيعمل، ممكن يبقى تليفون صغير فيتشر فون يقدر يعمل مكالمه يوصل للاسعاف. هو مصر تعرف الانترنت او الناس اللي معاها موبايلات قد كام في المية؟ موبايلات من اللي هي ينفع تستقبل داتا وكده.
عارفين الرقم طبعا. عارفه دلوقتي على دماغي يعني يعني اقول لك يعني بالشبه كده في حاجه 60% حاجه 60%. يعني قرب ال70 كمان. اوكي، قرب ال70% فلسه في 30% لسه في 30. ماشي. تليفون زراير القديم ماشي. اللذيذ وكده. اوكي. وعلى فكره مش معنى ان انت معاك سمارت فون ان انت تقدر تتحمل تكلفه انك تشترك في باقه نت. ايوه لا طبعا، انا بس بحاول افهم بس اصلا سمارت فون. البتاع ده بقى البرج ده تكلفته كبيره جدا. مين بيستفاد منه؟ هو المواطن ده بتاع القريه دي بيستفيد منه، اللي بيستعمل فودافون. بس هل انا بتربح او الاستفاده دي كافيه ان انا اجيب عائد على البرج ده بعد 7 سنين؟ ما انت لا، انت ممكن بس تعمل مين البرج. اللي بيستعمله؟ هم اللي بيستعملوه. اللي بيستعمل المواطنين بيستعملوا فودافون ولا كل اي حاجه؟ ده برج اتصالات بقى. البرج بقى الهيكل المعدني يعني هنا هندخل في حته تكنيكال شويه اسمها الابراج التشاركيه. نخش يعني معلش، اصل احنا ماشيين شايفين نخل في كل حته مش فاهمين ده ايه. هشرح لك انا بقى. البرج ده انا لما بروح ابني البرج مثلا، انا ممكن اروح ابني البرج الاقي شركه اتصالات زميله خبطوا عليا اقول لي ايه انت باني برج في المنطقه دي، ممكن اجي احط المعدات بتاعتي عندك؟ هو محتاج يحط المعدات بتاعته ليه اصلا؟ طيب لا انت كده هندخل في حته علشان يخلي الشركه التانية يجي لها برضو نتورك هناك. طيب بص يا كريم، خليني احكي لك بقى الحكايه. انت عندك البرج ده عباره عن ايه؟ البرج ده عباره عن هيكل. ماشي. ممكن بقى يبقى شكل نخله، ممكن يبقى شكل مسله، ممكن يبقى شكل برج معدني عادي. الهيكل المعدني ده جواه شويه معدات اتصالات. كل شركه عندها في عالم الاتصالات، كل شركه عندها حاجه اسمها الترددات. الترددات دي عباره عن ايه؟ عباره عن اعتبرها كده ماسوره في الجو. ماشي. مخصصه لي انا بس، مش مخصصه لحد تاني. ده اللي انا كنت عايز اساله. مخصصه لي انا بس. ماشي. بيشتغل عليها انتنه زي بتاعه الدش كده، وبيتوصل عليها كابلات بقى، سواء واصله عن طريق ترانسميشن بمايكرويف، بموجات المايكرويف، او بكابلات فايبر. فدي قصه تكنيكال شويه. لا انا كل اللي كنت عايز اوصله ان في الاخر الترددات دي انا ممكن انا اقفلها على نفسي. طيب تكلفه البرج بتمثل 70-80%. انت بقى عشان البرج ده يشتغل محتاج سبيكترم، محتاج ترددات في الجو، عشان هي دي اللي هتنقل الاشاره بتاعت حضرتك توديها لحد تاني. الترددات اللي في الجو دي بنروح نشتريها بملايين الدولارات، بس ده اللي بقوله من الدوله المصريه. اشتروا الهواء بفلوس. الدوله المصريه بتبيع ده باعتباره ريسورس رئيسي من الريسورس بتاعت احنا عايزين حلقه تكنيكال، حلقه تكنولوجي. بتكلم بجد والله. لان انا مثلا النخل ده بيجنني تمام، بس بشوف فيه البتاعات اللي فوق دي. بس انا ظريف جدا. بس يعني انا ما كنتش فاكر ان لا مش قصدي، انا قصدي بيجنني انه في كل حته. بس عمري ما كنت فاهم ان جوه العمود الحديدي ده في حاجات، في كابلات وفي كهرباء واصله وفي فيدرز وفي تشيلرز، في تكييفات، في جوه بروسيسنج سيستم. نرجع بقى للحياه. فدخلنا الحياه كريمه. حياه كريمه. حطينا العمود، حطينا بقى العمود. شركه اتصالات زميله سعيده قررت انها عايزه تشارك معانا العمود. اهلا وسهلا، ييجوا يشاركوا معانا العمود. بس ما بيدفعوش بقى نفس التكاليف بتاعتهم، ما بندفعهمش خالص اصلا. يجي يا باشا شارك العمود على راسي. فالنتيجه ايه؟ النتيجه انه بروح بقى اعمل انا البرج ده، الناس تنبسط جدا لانه هو بقى عنده تغطيه. لو انا في الظروف العاديه هروح اعمل بقى دراسه جدوى. دراسه الجدوى بتاعتي كانت هتطلع نيجاتيف، لان انا هروح طبعا اسال هو في كام واحد عايش في القريه دي. مثلا مش جايبه همها 1800. ال 1800 دول هيتكلموا بكام يعني؟ والله هيتكلموا ب 3000 جنيه في الشهر. طبعا هروح ابني برج ب 3 مليون عشان اخد 3000 جنيه في الشهر. باشا احط فلوس في البنك احسن. لو انت مشيتها كوميرشال، مشيتها اقتصادي، فهي تعتبر حاجه خيريه، ولكنها طب ليه مش المؤسسه اللي راحت عملت ده؟ الله مش خير. طب ما انت عمال تقول لي يا عم ايمن عشان فيها ربحيه على مدى طويل. شكرا. عشان انا في احتمال على مدى طويل ان انا اكسب. نشغل بقى فودافون كاش ونشغل. المؤسسه ما تعرفش تكسب، ما تقدرش تكسب. المؤسسه لازم ما تبقاش بتكسب وما تبقاش بتكسب الشركه. فهنا الشركه بتروح تبني البرج. طبعا غير في حته تقنيه شويه كمان ان الرخصه، لان شركه فودافون الشركه بقى هي المرخص ليها انها تعمل برج وتعمل نتورك وتعمل ما ينفعش تيجي مؤسسه تيجي تفتح برج مع نفسها. فالنتيجه في النهايه ايه؟ انه الشركه بتيجي تشارك. لو كسبت بقى على مدار مده طويله خلاص تمام مفيش مشكله. طب المؤسسه بتيجي تعمل ايه؟ المؤسسه بتيجي بقى تعمل الباقي مع حياه كريمه. تيجي تقول طيب انا متخصص في التعليم، فحياه كريمه تيجي تشاور لنا على المدرسه، تقول والله المدرسه دي المدرسه بتاعت القريه دي او المدينه دي او غيره. ادخل بقى اجدد معاهم المدرسه، ادخل اعمل الكمبيوتر لاب بتاعت انترنت بقى، اوصل انترنت مجانا،
اشوف بقى اديلهم ازاي تعليمي الطلبه، اعمل لهم اكتيفيشن بقى على الارض، انزل معاهم. فبننزل بقى مع حياه كريمه، بننزل مع المبادره، بياخدونا بقى يقولوا لنا ايه، طب تعالوا يا جماعه احنا هنروح القريه الفلانيه، فطب انتوا دوركم ايه؟ احنا دورنا التعليم. فانا بدخل اشوف بقى المدرسه او الفصل او غيره اللي في القريه دي، اجدد المدرسه، اوصلها بالانترنت مجانا، اروح اشوف لو اقدر احط حاجه تعليمي، اخد المدارس البوكس بقى بتاع المدارس الفوريه اللي كنا اتكلمنا عنه بتاع ده. فانت ممكن تركب حاجات على بعض. بيوصل اقعد اركب ماشي. حاجات يوصل على المشاريع بعض كلها على بعض. ايوه عشان اقدر افيد اكبر عدد من البني ادمين واقدر افيد اكبر عدد من الطلبه. هي حلو. دي القصه بتاعه حياه كريمه. طبعا كيس خطيره. انا دايما بس بحتار، بحس ان ليه كل المؤسسات دي ما بتشتغلش مع بعض خبطه واحده في حاجه واحده، وكلكم بتبقى حاجه وهي حاجه تخلص من اولها لاخرها. بحس الحاجات متوزعه كده، عندك حق، عملنا حاجات هنا ودول عملوا حاجات هنا. عندك حق جدا. ليه؟ عندك حق جدا. انا هنا بس ما كنتش عايز ادخل الشركه، احشر الشركه في الرغي كتير، عشان احنا النهارده يمكن بس في الانترودكشن قال هنتكلم على الخير قوي، وانا حابب اقول بجد قد ايه انا فخور بالمؤسسه، وقد ايه فخور ان انا لا انتوا بتعملوا حاجات هايله، فانا مبسوط قوي بالمؤسسه، وعايز افضل اتكلم عن المؤسسه. بس يعني لما فكرنا بالمنطق ده في الشركه، فروحنا عملنا حاجه اسمها التحالف المصري للمساواه. لما جينا نتكلم، عشان باسل جه في الاول قال لك الست في بتعملوا حاجات للسيدات، فقلت له في حاجات للسيدات وهنتكلم عنها. تمام. دي حاجه الشركه عاملاها. فودافون مصر بتقود التحالف المصري للمساواه. يعني ايه؟ احنا رحنا كوننا التحالف المصري للمساواه بنفس الفكره اللي كريم بيقولها حالا، اللي هو ايه، انا النهارده بروح اعمل حاجات للسيدات، وبعمل حاجه على قد ما انا هقدر اعمل، مثلا ب 10 قروش، وواحد تاني هيروح يعمل حاجه كمان 10 قروش، بس الامباكت يعني في الحاجات بقى الخير، الواحد زائد واحد يساوي 3، ما بيبقاش مش لازم الواحد زائد واحد يساوي 2. فروحنا عملنا ايه؟ قلنا لا، طب احنا فيما يخص الحاجات بتاعت السيدات احنا هنعمل تحالف، هنجيب بقى معانا شركات كبيره بقى، هندخل احنا ومعانا شركات تانية كتير مالتي ناشونالز دخلوا معانا. الشركات دي دورها ايه؟ دورها ان احنا كلنا نعمل مع بعض برامج للسيدات، برنامج واحد كبير، فنعرف نعظم الدور بتاعنا كلنا. فبنعمل ده لسه في المؤسسه بادين هذا المجال بتاع ان احنا نعمل تحالفات مع شركات، مع مؤسسات اخرى ومع شركات اخرى. لسه ما وصلناش عند المرحله، يمكن لو عملنا حلقه تانية في كمان كام شهر يمكن بقى ظروفنا اعرف احكي لك بقى عن حاجه تكون حصلت فعلا على ارض الواقع. يا ريت. تعليمي ده بقى في حاجه لذيذه جدا محتاج احكيها لكم، يمكن انتوا شخصيا تستفيدوا منها لو عندكم عيال او حواليكوا عيال، حواليكوا اسر عندها اطفال. يعني ده ابني الوحيد. ما شاء الله كبر جدا. ضنايا. ما شاء الله. لازم. نفسي حد يحتضنني وحياة أيوة ربنا. أيوة. والله العظيم. تعالى تعليمي هتحتضنك. والله. تعليمي بقى بيعمل ايه؟ مش بس بروح اتكلم مع الطالب على المواد التعليميه، انا بروح اتكلم مع الاهالي واقول لهم ازاي تكتشف ان ابنك او بنتك عندهم صعوبات في التعلم. دي مصيبه مصر الكبرى، ان انت قاعد بتقول له وانت وبنت خالتك طلعت الاولى وانت ما طلعتش، ابنه عنده صعوبات في التعلم، انت حضرتك مش عارفه او حضرتك مش عارف. بعلم الاهل ازاي تكتشفوا وازاي تساعدوا اطفالكم اللي عندهم صعوبات في التعلم. بروح اتكلم مع المدرس واقول له انت النهارده في الحياه الرقميه، في المجتمع الرقمي اللي احنا بقينا فيه، الطلبه اللي قاعده قدامك دي انت مش عارف تتفاعل معاهم بمنطقهم اللي هو اللي بنسميه يعني في الجنريشنز الاخر، في الاجيال المؤخره، السوايب جنريشن، الجنريشن بتاعنا عارف التيك توك لما بترفع كده لفوق او كده، هو بقى ده جيل السحبه. جيل السحبه. حلوه جيل السحبه دي. الشهاده. بس انت لسه طالع بيها دلوقتي صح؟ حالا. بس دي غالبا هتبقى انا مكنه يعني ده هاشتاج هاشتاج جيل السحبه. فهاشتاج اسحب لي واحده كده. فالجيل ده المدرس مش عارف يتعامل معاهم، المدرس ده مش من الجيل ده، فمش فاهم، مش عارف يتعامل معاهم. فالتعليمي بقى بيروح ايه؟ يعلم الديجيتال كلاس روم مانجمنت، اللي هو اداره الفصل الرقمي. دي كلها حاجات موجوده في تعليمي، مش هتلاقيها في يعني مش رايح بس اتكلم مع الطالب واقول له بقى الكلام التقليدي وتعالى وادرس وذاكري حبيبي يلا حبيبتي شدي حيلك وحلي الواجب. يعني بفكر بمنظور اوسع شويه، بنخدم اجيال كتيره جايه. فدي قصه من ضمن القصص بتاعتنا. دي بقى قصه المؤسسه بتاعتنا، المؤسسه اللي بتعمل تعليمي النهارده على 2.5 مليون طالب مصري، وان شاء الله هدفنا ان احنا نوصل ل10 مليون
هي الحاجه الوحيده اللي موقفاكم ان انتوا توصلوا هو بس ان الناس ما تعرفش عنها، ولا في مشاكل؟ نعرف بقى ان يعني المشكله مش المشكله، يعني بقصد التحدي الاكبر لينا النهارده انه ان انا اروح اتكلم مع الطالب واتكلم مع المدرس واتكلم مع الاسره واخليهم يؤمنوا بالرقميه في الدروس الخصوصيه او التعليم الاضافي، ويؤمنوا باهميته وبالحاجات التانية اللي موجوده جواه. طب انت كنت قلت بقى من 2.5 مليون، ايه التارجت بتاعك؟ التارجت بتاعي 10 مليون في امتى؟ في 25 ان شاء الله، السنه الجايه يعني. باذن الله. ده عشان بس ان انت ما يعني الويب سايت ما يوقعش يعني، ولا ده ايه السبب يعني؟ انت اشمعنى 2025 يعني؟ ليه لا، قصدي ليه لو جالك الفرصه ان انت تاخد 10 مليون دول النهارده يلا عادي؟ بكره يا رب. يا رب ايه ده؟ طب يا جماعه، يلا يا جماعه، يلا يا نعتمد جماعة. عليكم وتجيبوا لنا ال 10 مليون دول. يلا لا، بينا. الويب سايت يشيل وكل حاجه تشيل. نخش يا على رب. تعليمي.com، هنكتبه على تعليمي.com. هنكتبه على الشاشه. يا ريت تعليم اي حد يا جماعه عنده عيال من اول اولى ابتدائي لرجاله في ثانويه او سيدات جميلات، يخشوا على تعليمي.com وتاخدوا دروس خصوصيه ببلاش. مجانا تماما. ببلاش يعني تماما. ولا مجانا؟ دي حاجه. لا ببلاش. ماشي. ببلاش. وتاخدوا ياخدوا دروس خصوصيه ببلاش مجانا جدا. في بقى لو انت زبون فودافون دي بقى قصه ثانيه خالص. كنت مستني انا دي. انا كنت بقى تركه زياده بقى لذيذه. ليه يا ايمن؟ ليه بوظت اللي عملته؟ ليه؟ هاخد وجبه. لا في بقى حاجه تانية لطيفه انا ما اقدرش اعملها مع الشركات الاخرى، ان انا لو انت داخل من موبايل فودافون كمان الانترنت مجاني. بس دي عشان لو داخل من عني. موبايل توتر الراجل، لا توتر عشان غصب عني عشان يعني. ماسك الترددات. ما اقدرش اروح ماسك اكلم الشركات الترددات التانية اقول لهم ادوا الانترنت مجانا للي لو داخل على في الخير غالبا هيوافق. يا ريت يا ريت. من جرب. الغرفه الزجاجيه دي يا جماعه. بس تعالى بقى تعالى نجرب. تعالى نجرب. انا هاخد بقى والله. المبادرة او اقول لك اللطيفة دي. حاجه، بدل ما تجرب ونخش في بوليتيكا ملهاش معنى. تمام. احنا من مكاننا هذا اللي في اي شركه تانية ومهتم ان هو يساعد في هذا المشروع يكلم مسيو ايمن، وبعد كده هيعرف يوصل لك. انتوا أصلاً- حبايبي انتوا اصلا حبايب يعني. وعايزين نركز في بق مهتم، اللي مهتم يساعد، اللي مؤمن بالتعليم وشايف انه يقدر يسيب المنافسه على جنب ويعمل خير بدون تفكير المنافسه، يفتح الويب سايت بتاع تعليمي ده، يديله انترنت مجانا من شركته. ولو هو ما عملتش كده يبقى انت مش مهتم. برافو. بس حلو. ولو مش مهتم هنعرفك يا علا. سهل. تعالى. طب يبقى احنا كده اتكلمنا في ايه تاني؟ بس احنا كده تقريبا غطينا كل الاكتيفيتيز، كل الحاجات اللي المؤسسه بتعملها. غطينا المدارس الشبكه الفوريه، غطينا المدارس ال100 مدرسه اللي احنا عملناهم محافظين عليهم لحد دلوقتي، غطينا التعليمي بكل ما يشمله بقى من حاجات جواه، وغطينا حياه كريمه اللي هي بتجمع بقى مجهودات الشركه مع مجهودات المؤسسه. هل في حاجات خيريه او ممكن تساعد المجتمع بطريقه او في حاجة تانية باخرى كمان بس مش نسيناها. تحت المؤسسه وتحت فودافون؟ لا، في حاجه تانية بقى كمان نسيناها في المؤسسه. مم. احنا عملنا بقى السنه اللي فاتت في رمضان، الحمله بتاعتنا في رمضان كانت ايه؟ عمليه قلب مفتوح لطفل كل يوم مع مؤسسه مجدي يعقوب. حلوه دي. كل يوم تكاليفها كلها متغطيه منكم. 365 عمليه اتعملوا من رمضان اللي فات لرمضان ده. حلوه قوي دي. 25 مليون جنيه. لحظه، ايه؟ دي كانت 365 يوم؟ 365 مش قول في رمضان بس 30 يوم؟ لا هي كل ابتدت يوم. من رمضان من رمضان قصدك. اللي فات لرمضان ده يا راجل. كل يوم عمليه طفل. طب معلش، عملية دي قلب طفل مع مؤسسه مجدي يعقوب. دي حاجه مهمه جدا. دي عملناها مبادره السنه اللي دي- فاتت مع مؤسسه مجدي يعقوب. دي ايه شروطها؟ مفيش شروط. هي مؤسسه مجدي يعقوب بيبقى عندهم حالات الاطفال اللي بيروحوا عند المؤسسه بتاعتهم عند المستشفى مجدي يعقوب، وبيبقوا أوكي. عايزين يعني- يعملوا عمليه يعني عشان يعيشوا. المستشفى الدكتور مجدي يعقوب هي اللي بتقرر مين النهارده هيتعمل له عمليه القلب مفتوح. مستشفى الدكتور مجدي يعقوب عندهم لسته على الويتنج ليست، مم. عندهم ناس في الانتظار، في مم. قوائم الانتظار. فبيشوف غالبا اكتر واحد. اطفال محتاجه تعمل عمليات قلب مفتوح في قوائم الانتظار. اوكي. فاتكلمنا معاهم فهمت. بقى السنه اللي فاتت، يا جماعه القوائم اللي عندكم دي، قالوا احنا عندنا قوائم اكتر بكتير الصراحه، من هم يعني لم يقتصروا على 365 طفل، هم كانوا اكتر اكيد شوية. طبعا، ده اكيد.
ولكن هي المؤسسه بقى بتشوف مين اللي مهم يتعمل له النهارده حالا لازم. مين اللي يقدر يستنى 10 سنين البرايورتي كمان. ليست او بالظبط. ليستة اللمة. الليسته يعني الاولويه. طب وكان في حاجة انا كنت سامع عنها للسيدات انه، بس قول لي لو انا بتهيألي لو انت فاكر معايا برضو، ده كان على موضوع ان الست لما بتبقى حامل فبتضطر تسيب شغلها وبعدين بتخش في الدايره المعينه دي، وبعد ما تبتدي ترجع تبقى عايزه تشتغل. ده قول لي بقى، ما انا بقول لك سيدات، انا ما اعرفش انت. لا دي الشركه يا باشا، ده قائد التحالف بتاع السيدات. طب ما انت في ده الشركه. قائد. لا انا بقول لك احنا جايبين راجل سلاح ذو حدين في المؤسسه وفي الشركه، وانا عشان كده قمت انا فرشتها لك، قلت لك هل في اي حاجات خيريه بتتعمل في مجدي يعقوب ماشي، وما كملتش معاك الحته دي. طب الشركه بقى بتعمل ايه؟ الشركه بقى لما تيجي تخدم بتخدم بمنظور مختلف شويه. الشركه بتخدم على 3 محاور. عندها بقى محور اسمه البلانت، الكوكب ده اللي مهتم بالبيئه. ده وظيفته ايه؟ ان هو يساعد على الحفاظ على البيئه في العالم جيده ونظيفه. ده اللي بنقلل بيه استهلاك الكربون، افراز الكربون بتاعنا واستهلاك الكهرباء. ده اللي بنروح نعمل بيه حاجه زي تطبيق اسمه اسمه اي تدوير. ده بتاع اول تطبيق في مصر لتدوير المخلفات الالكترونيه. الموبايلات القديمه بتاعتك بتاعت من 10 15 سنه اللي باظت دي، اللي انت رميها في الدرج، دي مخلفات الكترونيه. المخلفات الالكترونيه، شفت انا عارف كل حاجه. لا اصل انا حطيتهم في الدرج ده عامل بيهم متحف. انا حطيتهم تحت الازاز أيوة. كده. لا لو هيجيبوا لي فلوس اديهم لك. لا مش هيلموا لك فلوس. دول بقى بيعملوا ايه؟ دول بيجيبوا لك بوينتس تروح تريديم عند تستخدم البوينتس دي تستخدم في فودافون كاش. لا تستخدمهم عند مجموعه من الشركاء بتوعنا. يعني مثلا ممكن لو هم بوينتس كتيره قوي تروح تجيب بيهم مش شاري. بس هي لا بس انت عارف هي الشروه فين؟ الشروه مش كده. الشروه مش ان انت تستفيد ايه، هي الشروه انه دول عباره عن ضرر للبيئه. فانت عايز الاجيال القادمه مهتم بان الاجيال القادمه تستفيد من بيئه انظف ولا مش مهتم؟ ده السؤال. انت بتناشد بقيه لا انا بناشده هو، مش هو كان زانق الناس، فقلت يعني ايه اناشده هو يمكن فالموبايلات القديمه دي دول او اي اجهزه الكترونيه قديمه او غيره. المخلفات الالكترونيه دي من اكتر انواع المخلفات في انبعاثات الكربون. يعملوا ايه بقى؟ يخشوا على ابلكيشن اسمها تدوير. بتخش على ابلكيشن اسمها اي تدوير. دي اي تدوير اي اللي هي الكترونيك يعني. اي تدوير دي برعايه فودافون. احنا عاملين لهم بوكسات بتلم المخلفات الالكترونيه في الفروع بتاعتنا، في الفروع بتاعت فودافون في اي حته في مصر. تروح تحط المخلفات كمان انا هروح احط. طب عايز نبعت معه عشان البيئه بقى والكوكب برضه ماشي، عشان الموتوسيكل اللي هيركبه الطيار وهو ماشي، بس الدخان اللي طالع من الموتوسيكل بس يقل شويه. طيب فده شق. فاحنا عندنا اهتمام بالبيئه. الاهتمام بالبيئه ده في منه بقى خفض الانبعاثات الكربونيه، واحنا تقليل استهلاكنا للكهرباء، تقليل الحركه بتاعه العربيات، النقل العربيات الكهرباء، يعني حاجات بقى اجراءات كلها فيما يخص البيئه. ده شق. عندنا الشق الثاني اللي هو اسمه ديجيتال سوسايتي. التحالف المصري للمساواه اللي كنت لسه بقى احكي عنه، ده التحالف المصري للمساواه ده مع مجموعه اخرى من الشركات الكبار اللي في التحالف. ناخد الشباب والشابات الشابات الصغيره في انواع الوظائف اللي بيتقال عليها ميل دوميننت او وظائف للرجاله. عارف انت ايه؟ زي ميكانيكي، زي الطيار، زي السواق، زي النقاش، زي مش عارف ايه. وفي بقى ده في العالم بصفه عامه. في عالم التكنولوجيا بقى برضو كان في بعض الوظائف المحظوره على السيدات كده. الوظيفه بتاعه السبورت والتكنولوجي والاي تي دي مش من الوظائف بتاعه الستات، لا خليناها بقى الوظائف بتاعه الستات. وبقيه الشركاء بتوعنا في التحالف المصري للمساواه خلوا كل الوظائف بقى بتاعه الستات. ازاي بقى؟ يعني ايه خليتوها؟ يعني جبتوا سيدات سيدات بتعلمهم الوظيفه دي وبتدخلهم في مجال الحياه في شركتك في الوظيفه دي عشان يبداوا سلسله من فالناس تشوف ناجحه، الناس تشوف الست دي ناجحه. يعني انت لو عندك تابو او عندك حاجه يعني محظوره انه الست تبقى سواق، لو راحت جابت شركه من الشركات بتاعه العربيات وجابت الست تبقى سواق ونجحت، اللي هيحصل ايه؟ ان دي هتبقى اول واحده وكلنا هنقعد نقول ايه ده، انا النهارده كنت راكب عربيه بتاعت شركه كذا وكان فيها واحده ست هي اللي سايقه.
لما ده النموذج ده هيكار، ففي واحده تانية هتعمل، واحده ثالثه، واحده تبقى محتاجه، في الاخر هتتحول الى هي دي فكره دعم المراه. هو دعم المراه بيجي ازاي؟ دعم المراه بيجي انك تاخد نموذج تتعب معاه وتعلمه وتقويه وتقف في ظهره، لما النموذج ده ينجح يبقى قدوه لكل السيدات انهم يقدروا يحتذوا نفس الحذو. فدي قصتنا. من ضمنهم بقى البرنامج بتاع ريكونكت، اللي هي الست اللي خرجت بره الوظيفه عدد سنين عشان حملت، عشان خلفت، عشان خدت اجازه وضع وطولت ورعايه طفل، لما بتعوز ترجع مكان الشغل محتاجه حد يحتضنها عشان تعرف ترجع مكان الشغل بشكلها الطبيعي، لان هي بقى لها سنين بره الشغل. فلما بترجع بتبقى محتاجه شويه صبر، محتاجه شويه محابيه عليها. فهنا بيجي بقى دور فودافون انها تحابي عليه، تعالي، مش لازم تيجي كل يوم في الاسبوع، تعالي ممكن نقف نديلك البرامج التريننج اللي انت فاتتك من وقت ما كنتي هنا معانا قبل كده، وهكذا. فعندنا بقى برامج من دي، طبعا برامج كتير، غير ان احنا كشركه اصلا بقى من جوانا قصه المرأة دي احنا يعني عندنا مقدسه. يعني مش عارف، ما حسيتش ايه، مش عارف، ما عشان ما انا عمال حسيتش. اتكلم مؤسسه ما وانت حسيتش، مش جايب عارف. رجلي هناك مش عارف ليه. سايبني مرغيش عن يعني ممكن نقول ان انت سبت الحلو للاخر. ممكن طبعا. لحقتك عجبتني. فسيبنا بقى اخر حاجه نحلي بيها انه لا، المراه احنا مثلا عندنا من وظائف الاداره العليا اللي هم الاكزيكتيف كوميتي، عندنا من الاكزيكتيف كوميتي السي اف او، الرئيس القطاع المالي سيده، رئيس قطاع خدمه العملاء السيده المسؤوله عن خدمه عملاء 45 مليون عميل في مصر، اكبر عدد عملاء لاي شيء في مصر، اكبر عدد عملاء لاي شيء في مصر. مفيش حاجه في مصر بتخدم 45 مليون عميل، nothing. مفيش حاجه. سيده هي اللي مسؤوله عن خدمه 45 مليون عميل. الإدارة الموارد البشرية، كل بقى البرامج بتاعت المرأة والتوعية والمساواة اللي بتقود هذه الإدارة سيدة مصرية فاضلة. فإحنا ده 30% من الإدارة، وده التارجت بتاعنا انه يبقى 50% من الإدارة سيدات، عشان نبقى فعلا قادرين نعمل مساواة. شركة فودافون كانت من أوائل الشركات اللي راحت خدت ختم المساواة، او الجندر ايكويتي سيل، اسمه جندر ايكويتي سيل، المساواه بين الجنسين، ختم المساواه بين الجنسين. ده عباره عن اوديت بيتعمل وداخل فيه اليو ان وومن، وداخل فيه انا كنت سفير في اليو ان وومن بجد. كده تلاقيني دايما عشان كده سفير في اليو ان وومن لازم تبقى المراه والانكلوجن طبعا. فاليو ان وومن. كريم عايز يفطر، ابتدى يحول. كريم ابتدى يحول، نضطر نقفل بقى خلاص. اليو ان الامم المتحده للمراه والمجلس القومي للمراه، برنامج الختم المساواه برضو فودافون كانت من اوائل الشركات اللي حصلت عليه. ده بيعمل ايه بقى الختم بتاع المساواه ده اوديت بيتعمل لادق التفاصيل في حياتك، في حياه الشركه، اللي هو ايه؟ هو انت في الفروع بتاعتك لما بتيجي تختار الشفتات في تمييز بين الرجل والمرأة ولا لا؟ في الأوتوبيسات في تمييز بين الرجل والمرأة ولا لا؟ في هل بتدعم المرأة دعم حقيقي في كل مناحي العمل ولا لا؟ ودي لجنة من بره مصر بقى، لجنة بقى من بره وداخل فيها اليو ان وومن وداخل فيها المجلس. انا بحب الحاجات دي كلها خطيرة. انا بس الحاجة الوحيدة اللي ما بفهمهاش ساعات لما يكون في تارجت ان يكون في عدد. هو المفروض ان انت بتعين على حسب مين كفاءة. حلو يعني, يعني انت انا هجيب يعني هدي لك الاكونت، بستغربها بس يعني هجاوبك اهو، ما تستغربش خالص. هو انت مش هيبقى عندك كفاءات من السيدات وتروح تجبر الشركة انها تاخد حد مش كفاءة عشان يبقى اسمك قفلت العداد؟ مش هو ده الصح. بس الفكرة فين؟ انك تتحفز انك تدور على السيدات اللي عندهم الكفاءة. هو انا عندي فكره لذيذه جدا، دي هتبقى حلقه لوحدها، دي بقى حلقه يوم من اول النهار. عندي فكره لذيذه جدا. دلوقتي فلنفترض ان في حد بيتفرج علينا مهتم انه يقدم في شركه فودافون عامه. حلو. يعمل ايه؟ وفلنفترض ان اللي قاعد جنبه على الكنبه عايز يفولونتير او يتطوع انه يبقى في تبع المؤسسه الخيريه.
تمام. او يشتغل في المؤسسه الخيريه. ما اعرفش انتوا عندكم ناس تشتغل بمرتبات وكده ولا؟ بتشتغل، بس هو تيم صغير قوي، لان احنا اغلب شغلنا من خلال مؤسسات اخرى ومن خلال ايجنسيز. ماشي. احنا دايما في البودكاست بنحاول يعني نساعد الناس اللي بتتفرج علينا لو بيدوروا على شغل، ان احنا نحاول بما اننا بنقعد مع ناس تقيله زي معاليك. يا باشا تقيله ايه بس ما تقولش كده. www.vodafone.com.eg ده الويب سايت بتاعنا. ده عشان يحول كارت ب10 يا ريس. انا عايز، انا فاكره انا الويب سايت ده زمان وانا صغير وكان نفسي اشتغل عندكم علشان اول ما طلعت من الجامعه. فودافون هيلاقي كل الوظائف اللي عندنا على الويب سايت. هيلاقي على الويب سايت عندنا حاجه اسمها فودافون كاريرز، في برضو www.vodafonecareers.com هيلاقي عليها كل الكارير اوبورتونيتيز بتاعتنا وكل المبادرات بقى بتاعت المساواه وبتاعت المراه وكل الكلام ده على فودافون كاريرز. هيدخل على لينكدين بتاع فودافون مصر، هيدخل على لينكدين بتاعي، هيدخل يعني هيلاقي 100 مليون طريقه يعرف بيها. معلوماتنا بنتيحها طول الوقت من كل وسائل الاعلام، وطبعا شكرا ليكم ان انتوا تقدروا تعرضوا ده. شكرا ليك. والمؤسسه بقى مؤسسه فودافون مصر، فودافون ايجيبت فاونديشن، برضو ويب سايت ممكن نحطه على البانر. ماشي. وبرضو في المبادرات على انستجرام، على فيسبوك بيج، على كل الحاجات دي فودافون موجوده، وفودافون كاريرز موجوده، وفودافون فاونديشن، فودافون ايجيبت فاونديشن، مؤسسه فودافون مصر تنميه المجتمع موجوده. كل دي موجوده. خش على جوجل واكتب فودافون مصر، مؤسسه فودافون مصر تنميه المجتمع، هتلاقي الصفحه بتاعتنا، وهتلاقي الصفحه بتاعت التعليمي مرتبطه بالصفحه بتاعتنا. كل ده ونبقى سعداء جدا ان احنا نستقبل الناس اللي عايزه تساعد في المؤسسه، وسعداء جدا ان احنا نستفيد من اي حد يصلح خبرته ان هو يبقى معانا في فودافون. تسلم ايدك، نورتنا بجد فعلا. وميرسي على كذا الف كرتونه اللي انتوا طلعتوهم للمحتاجين النهارده قدام عينينا. أيوة. شكرا ليكم جدا. وان شاء الله هيبقى لينا قعده تانية غالبا مع فودافون برضو، نتكلم بقى على الشبكات واخد بالك والتكنيكاليتيز بقى، وتعالى لي ده هو ده على الشر بقى مش على الخير. الراجل ده بيتكلم خير، نتكلم هناك خير. احنا شركه فودافون مصر الهدف الرئيسي لوجودنا، بكرر بقى تاني عشان دي قصه مهمه قوي، الهدف الرئيسي لوجودنا ان احنا نكونكت فور ا بيتر فيوتشر. احنا نحقق الاتصال بين العملاء لمستقبل افضل. ده بتاع كل الشركه بتشتغل على ده، كونكت فور ا بيتر فيوتشر. في الجيمنج كونكت فور ا بيتر فيوتشر، في التعليم كونكت فور ا بيتر فيوتشر، في الكونتنت حضرتك واتش ات وشاهد واو اس ان وكل الحاجات اللي بتشوفها على فودافون دي كلها بيتر فيوتشر. انت النهارده بقى عندك فرصه انك تدخل على الحاجات دي كلها من موبايلك، ده فيوتشر بيتر فيوتشر. ولسه لما نقدم لك كونتنت تاني احسن. ده هدفنا الرئيسي، اسعاد العملاء من خلال. انا هشحت دلوقتي. هو في بصراحه ابهرتونا. مسيو ايمن نورتنا. بصراحه ابهرتونا. ما كناش متخيلين ابدا الموضوع كبير قوي كده. كنا متخيلين ان هو هتبقى حاجات فاهم فرفشه اللي هي الحاجات الصغيره اللي بتحصل، بس لا الموضوع طلع كبير جدا، وطلعتوا انتوا بتعملوا فرق في المجتمع وفي الدوله وفي الاطفال وفي كل المحافظات. السيدات لو سمحت بعد كده حطها دايما في اول اي حلقه تطلع فيها بعد اذنك، عشان برضه عشان مرات حضرتك برضه يعني ما تزعلش منك، واخد بالك. ونورتنا وبس. واحنا هنكون اكيد حطينا على الشاشه كل اللينكات وكل الحاجات اللي نقدر نساعد بيها الناس ان هم يوصلوا لكم او يعملوا خير. ويلا ناكل بقى يا جماعه. ثانك يو. يلا نفطر بقى. كل سنه وانتم طيب. ميرسي. كل سنه وانتم طيبين. السي اس ار ده بيختلط بقى على الناس. هو انت بتعمل كده علشان عايز تكسب من ورايا؟ يعني انت نازل بتعمل تبرع، اولا كان ما فيهوش سستينابيلتي، ما فيهوش استدامه. ليه؟ انت بتنزل تروح تتبرع في حد مريض تروح تتبرع، تمام. طب وبقيه المرضى ايه اللي حصل؟